شو بدك يلا يلا ها إذا موجود موجود مش موجود خلاص. يقول لك وقف. هات دلو الزبل هات. احمد انت صرت ناطط غاد واحنا الساعات نهاد. حط على هاي. لا تصرف على هيك هانا كبير يعني. هي مش المية بس. راحت الساعة اصلح الساعة. حط في ماي وين رحت المشرف؟ وين المشرف؟ جبت لك وحدين؟ خليه يصورها معي. هات الطرية. انا بجور. الله يفلح شاطر. ايه هاي جارة كبيرة. اذا ما قعدش يحملها خليها حطها. هذا بدوش حدا يحملها. هات زبل. حطها. ايوه شو يحطيه؟ لا ما هو متخمر ابو روح لغد يا اخي روح لغد. روح لغد. روح لغد يا اخي دشنا. اشتغل وما عاد. هيني هسه تصير هون. خلاص هو المعلم الكبير. معلش. هجا هان بنسويها 40 عند دار السلام. تصدق انك ندمت لما جيت شوي. تطلع درجات. أيوة. يلا اوعى بصير الدحك تطلع. تعب عن جد كله هذا. لا هو اكبر يصير. بقول لك هنا شجره بحط مع الشجره على طول. أنا المزارع أحمد يوسف عوض الله من منطقة محافظة سلفيت، وأنا بنشتغل في الأرض، وهذه الأرض كانت مهددة من اليهود وكبد الجدار، وبعدها رجعت لنا، وهسه احنا بلشنا نزرع فيها بدعم من العربية لحماية الطبيعة. واحنا هسه تخليدا لذكرى شهداء سلفيت، احنا قررنا اليوم ان نيجي نشتغل هنا ونزرع الأرض هذه مشان يعني نحافظ على الأرض، ومشان تبقى إنها مصدر رزق وإنه للأجيال القادمة. أنا المزارع ناصر شلبي من منطقة سلفيت. طبعا احنا جينا اليوم نزرع شجر بدعم من جمعية العربية لحماية الطبيعة. هاي الأرض طبعا كانت خلف الجدار، وكنا بصعوبة لندخل عليها أو ما سحرناش ندخل عليها، حتى لما من 3-4 سنين كامل الجدار زرعنا زي ما انت شايف هناك افوكادو قبل 2-3 واليوم اعطونا 120 شجرة اللي هو جوافة وحمضيات بدنا نزرعها. يعني تنكينا هذه الأيام تخليدا لشهداء سلفيت وشهداء فلسطين بشكل عام، يعني وعلى الوضع اللي بمر فيه الشعب الفلسطيني. واحنا يعني لازم ضروري جدا ان نتثبت في الارض نزرعها، ما نخليش ولا شبر فاضي، لو بنموت عليها لو بصعوبة باي شكل من الاشكال، انه ضروري جدا نضلنا في الارض هاي لحمايتها طبعا إلنا وللاجيال القادمة من بعدنا، والله يرحم شهداء فلسطين جميعهم ان شاء الله. انا الشاب بشير صادق ذيب عامر من قرية مسحة من محافظة سلفيت. عندنا أرض هون كانت قبل عدة سنين من الجدار وجوا، يعني ما نقدرش ندخل عليها إلا بتصريح، وبصعوبة جدا تنوه التصريح إحنا الشباب. هسا اتحررت هاي الأرض وراح الجدار، اجينا اليوم نستغل الأرض اللي فاضي عشان على أساس نعبيها شجر، وضروري يعني كل أرض فاضي كل صاحب أرض إنه يجي يزرع. الهدف بالنسبة للأحداث اللي صارت الشهداء الله يرحمهم، فتكريما لأرواح هاي الشهداء اجينا اليوم نشتغل هاي الشغل الزراعة في الأرض، والله يرحم الجميع. وطبعا احنا بنشكر العربية لحماية الطبيعة اللي هي ساعدتنا في هاي تقديم المساعدات الشجر وغيره، فاحنا لازم نستغل هذا الموضوع، ولازم اهم شيء فئات الشباب، لأنه الشباب هم دائما بيشتغلوا شغل يعني بيجيب إنتاجية مليحة.